اوهايو جوزايماس. اللي يقول لي في الكومنتات شنو يعني مونوجوتو راح يفوز بنسخة من اللعبة. حياكم الله متابعينا في شانل ديوانية نايت، معكم اخوكم ابو عزوز. هذه اللعبة احنا سبق ان شرحناها من قبل، وكذلك بالفيديو مال الشرح انا قلت لكم شنو معنى الكلمة. كل اللي عليكم تسوونه ان تكتبون بالكومنتات شنو معناتها، وان شاء الله راح تدشون سحب وتفوزون فيها. واحنا مثل ما ذكرنا بالسابق وفي المستقبل كذلك الشركة اللي مسوية اللعبة عندهم فكرة ان هم ينزلون العاب جديدة، بس ما راح تشترون الالعاب الجديده هذه، راح تركبونها على كروت اللعبه نفسها هذه ويصير فيها نيو ميكانكس، وكذي راح تصير عندكم يوتيلايزيشن، تستغلون اللعبه هذه في العاب مستقبلا مطوره من نفس الشركه. والحين وصلت اللعبه الجديده من نفس الكروت. يعني شنو؟ يعني عندنا مانوال جديد، راح نطبق قوانين جديده راح تغير معنا طريقه اللعبه. فاليوم اللعبه اللي راح نتعرف عليها اسمها مونوجوتو باتل. ومونوجوتو باتل مناسبه حق شخصين فقط، ومناسبه كذلك حق اللي عمرهم 10 سنين وما فوق. راح تاخذ من وقتكم نص ساعه الى ساعه الا ربع. طبعا التحضير مال اللعبه والسيت اب مالها راح ياخذ منكم 5 الى 10 دقائق. لازم تكونوا مركزين. خليكم ويانا عشان نتعرف على لعبه مونوجوتو باتل. وهذا بوكس اللعبة، نفس الصندوق ما تغير ولا الكروت تغيرت. القوانين اللي راح نشرحها الحين هي اللي تغير. ركزوا معاي، اللي عليكم تسوونه اول شيء طلعون الكروت بالطريقة هذه، وتتاكدون ان انتم فصلتوا الكروت اللي من ورا شكلها كذي واللي من ورا شكلها كذي. بعدين راح يبقى عندكم الكرتين هذيلا اللي عليهم رسمه قلب، وكذلك راح يبقون عندكم الكرتين هذيلا نخليهم على جنب. الحين اللي تسوونه انكم توزعون الكروت حق 5 مجاميع حسب الشكل اللي موجود هني. هني عندنا مجموعه السيف، هني عندنا الشيلد والمطرقه والنبته اللي هي الهيل، واخر شيء عندنا الماسك. وعقب ما توزعونهم حق ال5 مجاميع راح تشوفون بالصوب الثاني من كل كرت في عندنا هني دوائر. لما تعدون الدوائر في الكرت هذا مثلا عندنا 6 دوائر، وهني عندنا 7 دوائر، وهكذا. اللي عليكم ان تطلعون الكروت اللي فيها 5 دوائر واقل من كل مجموعه تخلونهم على جنب بالطريقه هذه. مثال عندنا هني الشيلد، شلنا الدوائر اللي من 5 و4 و3 و2 و1 راح نخليهم برا على جنب، ونسوي نفس الشيء حق كل المجاميع. الحين ناخذ مجموعه السورد نشخلها ونوزع 4 حق كل واحد قاعد يلعب، ونفس الشيء راح نسوي مجموعه الشيلد نوزع 4 حق كل واحد قاعد يلعب. الحين نخلط الاوراق هذه كلها اللي بقى من مجموعه السورد ومجموعه الشيلد مع مجموعه الهامر المطرقه والنبته الهيل والقناع اللي هو الماسك السبيشال موف. الحين كل لاعب عنده 8 كروت. لما نشغل هذيلا مع بعض راح نسحب له 15 كرت، يصير عندك 23 كرت. والكروت اللي بقت هذه راح نحطها ديسكارد برا اللعبه. الحين الكروت هذه نفس الشيء راح نوزع 15 كرت حق كل واحد قاعد يلعب. مو المهم نشغلهم، ليش؟ لان كلهم نفس الشيء من ورا. والحين نعطي كل لاعب كرت القلب اللي هو الليدر، كرت القائد، وكذلك راح نعطيه الكرتين هذيلا عشان يستعملهم كمؤشر حق الكروت مالته. والحين نتعرف على تفاصيل الكرت بطريقه سريعه قبل لا ندش باللعبه. النقاط اللي هني الدوائر هي تمثل الهيلث مال الكرت، يعني الكرت هذا الهيلث ماله 6، والسهم هني يمثل الاتجاه اللي راح نستعمل فيه الافكت مال الكرت. وهني اللي فوق عندنا يا نجمه يا قمر تكون هي الكريتيكال هيت، وهني عندنا سيف يعني اتاك، وهني عندنا اليونيتي موف راح نشوفها اخر الشرح. طبعا السيف هو الاتاك كارد، والشيلد هو السبورت، والنبته هي الهيل، والقناع الماسك هو السبيشال باور، وتبقى المطرقه راح نخليها على جنب حاليا. طبعا انت راح تشوف الكروت كلهم ال23 وتنقي منهم احسن 10 اللي تبيهم حسب استراتيجيتك. طبعا انتم راح تقولون على اي اساس احنا راح ننقي الكروت. بنهايه الشرح راح تفهمون اكثر، بس احنا الحين راح نبلش بطريقه شوي عشوائيه. هذه ال10 كروت سحبت منهم 3 راح احطهم حقي. الحين لما تحطون 3 كروت هذه راح نحط تحتهم كذلك الكروت هذه، وناخذ الديسكارد بايل نأشر على الهيلث مال كل كرت. يعني الكرت هذا هني الهيلث ماله 7، لازم نحط السهم على ال7. لو نلاحظ هني ان الكرت هذا قوته 6 وحطينا السهم ماله على ال7. ليش؟ لان هني اكثر قيمه بالصف اللي تحته 5، وهني عندنا اقل قيمه 7، فال6 راح نصعدها لل7 ونحط السهم على اتجاه الهيلث هذا. والكرت هذا هني عندنا كذلك الهيلث ماله 11، راح نحط السهم ماله على ال12. ودائما راح نحط كرت القائد اقصى اليمين عند الكرت اللي يكون هني. والحين نسوي نفس السيت اب هذا حق اللاعب الثاني. الحين راح يصير هذا الشكل عندنا. بعدين كل لاعب راح يدز الكرت اللي بالنص عنده يدزه شويه فوق، يكون هذا الاكتف كارد. الحين الكروت اللي تحت تمثل احنا قلنا الهيلث مال كل كرت موجود. على سبيل المثال هذا الكرت الهيلث ماله الحين 7، عشان انا اخسر الكرت هذا يطلع برا اللعبه لازم هو يطقني دمج، بحيث ان انا انزل السهم مالي على ال5 او على ال2 لين اوصل 0، بعدين يطلع الكرت هذا برا، راح اسحب كرت جديد وادخله عندي داخل. بس اذا هو طقني طقه دمج مالها 1 ما راح انزل انا
6 لازم يطقني على الاقل 2 عشان اوصل عند الهيلث مال الخمسة. شلون ممكن هو يطقني وشلون ممكن انا اطقه راح نشوف بعد شوي. الحين علينا نسوي شغله اسمها السترينث ميجر. شنو السترينث ميجر؟ تذكرون اول اللعبه لما فرزنا الاوراق حق 5 مجاميع وطلعنا من كل مجموعه اللي قيمتهم 5 او اقل، فهني عندنا السيف وهني عندنا النبته اللي قيمتهم 1. راح نحط كل كرتين مع بعض. يعني شنو؟ يعني هني راح نحط السيف مع النبته اللي قيمتهم 1، بعدين السيف مع النبته اللي قيمتهم 2، وهني اللي قيمتهم 3، وهني 4، وهني 5. نفس الشيء راح نسوي كذلك حق الشيلد مع الماسك. بس لما نحط الماسك مع الشيلد هني راح نحطهم بترتيب يكون العكس. يعني شنو؟ يعني هني بلشنا 1 2 3 4 5، هني راح نبلش العكس. هني الواحد يكون عكس الواحد اللي هناك، والخمسه اللي هني تكون عكس الخمسه اللي هني. الحين راح نيجي حق الكرتين هذيلا، كل واحد راح ياخذ واحد تحطه بمكانه يكون عكس اللاعب الثاني. يعني شنو؟ يعني انا الحين هذا الكرت مأشر على السترينث ميجر مالتي 5 حق السيف والنبته، وكذلك بنفس الوقت مأشر حق السترينث ميجر مالتي مالت الماسك والشيلد قيمتها 1. اما اللاعب اللي ضدي هو عكسي، عنده الماسك والشيلد قوته 5 وعنده السيف والنبته قوته 1. كذي راح نلعب راوند ولا راوند. الراوند راح يكون عباره عن 2 اكشنز حق كل لاعب. يعني انا اسوي اكشنين بدوري وهو يسوي اكشنين بدوره، راح تخلص الراوند. لما تخلص الراوند راح ننتقل بطريقه عكس الثاني. يعني انا راح يصير سترينث ميجر مالي مني وهو راح يصير سترينث ميجر ماله مني. نلعب راوند، ننتقل هني وهو راح يجي هني، وهكذا. عشان نعرف منو اول لاعب راح يلعب راح ناخذ كرت من كروت الديسكارد بايل ونقطه بالطريقه هذه. طلع معنا السهم كذي، معناته اللاعب هذا هو له الاولويه انه يكون اول واحد يلعب. انت الحين الكروت هذه مالتك راح تستعمل منها 2 اكشنز بدورك في الراوند الواحده. الكرت اللي تحطه بالنص راح تدزه فوق يكون هو الاكتف كارد، راح تاخذ عليه قوه زياده. بس اي كرت موجود عندك هني من الثلاث كروت ما يصير تستعمله مرتين في الجوله الواحده، بس اذا كان عندك كرت متكرر تقدر تستعمل الاكشن نفسها مرتين. عندنا اكشن الاتاك، وعندنا الهيل، وعندنا السبورت اللي هو الشيلدنج، وعندنا كذلك اللي هي السبيشال باور اللي هو الماسك. في عندنا اكشن اسمها يونيتي راح اشرح لكم اياها اخر شيء. الشيلدنج طبعا لما تكون انت قاعد تاخذ دمج ما راح تستعمله كاكشن. ليش؟ لانه هو باي ديفولت اوتوماتيكلي راح يسوي لك حمايه. طبعا انت اذا صار عندك هيلث واحد من كروتك الثلاثه هذه وصل للصفر او اقل، راح تشيل الكرت هذا تطلعه برا يكون ديسكارد، وتسحب كرت جديد من الكروت السبعه اللي باقيه عندك. وانت من حقك كذلك لما تسحب كرت جديد من الكروت السبعه تنقيه، تقدر تغير ترتيب الكروت اللي موجوده عندك هني تحت. خلينا نقول لكم شوي عن اليونيتي. شنو يعني يونيتي؟ يونيتي يعني انت لما يكون عندك الاكتيف كاردز الثلاثه ملوتك عندك نفس الشكل بالنص. بالحاله هذه انا عندي الاشكال مختلفه. لو عندي، خلينا نفرض ان انا عندي نفس الشكل بالنص، راح تسوي يونيتي موف. شنو اليونيتي موف؟ اذا كان الثلاث كروت كلهم قلب الحب اللي بالنص، راح تسوي هيل، تزيد الهيلث مال كروتك اللي تحت كلهم 2 ليفلز. يعني شنو؟ يعني انت راح تصعد صف كامل، لان الصف الواحد عباره عن 2 ليفلز. واذا كان عندك الكروت الثلاثه كلهم فيهم نجمه بالنص، راح تاخذ من الكروت هذه اللي هي شكلها كذي، وراح تحط ورا كل اكتف كارد كذلك هيلث جديد زياده عشان تزيد من قوته. واذا كان عندنا الثندر ساين هذه موجوده بالثلاث كروت كلهم، راح تنزل الهيلث مال الابوننت مالك. يعني شنو؟ يعني اللاعب اللي ضدك هذا الهيلث مال الكرت هذا راح ينزل 2 ليفلز، يعني رو كامل، صف كامل، وكذلك الكرت هذا والكرت هذا. وهذه الحركه وايد قويه وهو ما يقدر يدافع ضدها. واي واحد يسوي يونيتي لما يكون عنده 3 اشكال واستعمل الافكت مالهم، عقب ما تخلص الافكت لازم تشيل كرت منهم عشان انت ما تظل عندك نفس اليونيتي موف موجوده طول اللعبه. لازم تشيل واحد منهم تبدله بالكروت اللي عندك بالسحبه مالتك، تحط كرت يكون الشكل ماله ثاني. اذا ما تبي تبدله راح تشيله تطلعه برا اللعبه وتخلي الخانه هذه فاضيه، راح تلعب بكرتين بدال 3. الحين هي حق انت لما تطق كرت تشوف الشكل مال كرتك والشكل مال الكرت اللي قاعد تطقه. اذا كان انت عندك شمس قاعد تطق شمس، راح تاخذ 3 نقاط زياده تكون كريتيكال هيت. واي كرت عندنا يكون وراه فولور كارد لما يموت، يعني اللاعب اللي ضدك خسر الكرت هذا وصل الهيلث ماله 0، راح يطلع الكرت هذا برا اللعبه. بس كرت الفولور كارد راح يرد عندك بالسحبه، تقدر تستعمله بعدين. خلينا ناخذ مثال ونحسب القوه مالت الكرت. انت اي كرت يكون موجود عندك هني قوته 1، واذا كان موجود بالنص دزيته لي فوق راح ياخذ 2 زياده، صارت قوته 3. كذلك انت راح تشوف السترينث ميجر مالك انت وين موجود. انا هني بالنسبه حق الكرت هذا لانه هو سيف، انا قوه كرت السيف والنبته عندي 5، ف5 و3 صاروا 8. وكذلك ليش ان انا شمس مثلا بطق الكرت اللي قدامي هو شمس بعد، راح اخذ 3 زياده، ف8 صارت 11. واذا كنت انت مسوي اليونيتي موف مالت النجمه، يعني انت حطيت كروت الفولور ورا كروتك هذه كلها، على كل كرت موجود ورا الكرت اللي انت قاعد تطق فيه راح تاخذ 1 زياده،
فال11 راح تصير 12. طبعا انت لما تسوي اليونيتي موف مالت النجمه راح تاخذ كرت واحد تحطه ورا كل كرت موجود عندك، وكذلك كل كرت حدك وراه 5 كروت، وكذلك لك الحق انك لما تسوي اليونيتي موف مالت النجمه انك تنقل كرت من كروت الفولور كاردز لكرت ثاني موجود هني عشان تزيد من قيمه الكروت اللي موجوده وراه. بس اي كرت عندك يموت يخسر راح تطلعه برا ديسكارد بايل. لما تشيل كرت الفولور كاردز اللي موجود وراه راح ترده عندك بالسحبه. وحط ببالكم ان انت كل مره تستعمل كرت من كروتك يكون وراه فولور كاردز راح تشيله، لانك انت خذيت قوته اللي هي اعطتك 1 بوينت بلس، راح تشيله ترده عندك بالسحبه. الا اذا كان عندك ماسك اللي هو كرت القناع، انت الهدف من كرت القناع انك تحط 5 كروت من الفولور كاردز وراه عشان تفعل قوته اقوى شيء، ولما تستعمله ما راح تشيل ال5 اللي وراه. نيجي الحين حق الفائده الثانيه حق كروت الفولور كاردز. انت تقدر تحط واحد منهم عند السترينث ميجر مالك وتقول ان انا بغير ابي اعكس الدور مال الجوله هذه. اذا انت كنت اول واحد راح تخلي اللاعب ضدك يكون هو اول واحد. الكرت اللي انت راح تحطه هني راح يروح عليك، ما تقدر ترده بالسحبه مالتك، والافكت ماله انه هو ينعكس الدور راح يكون ان افكت، يعني يبلش في الجوله اللي وراها. وكذلك انت تقدر تاخذ كرتين من كروت الفولور كاردز تسوي لهم ديسكارد تطلعهم برا اللعبه، كذي انت تقدر تقرر انك تنقي واحد من كروتك هذه تبدله مع الكروت اللي عندك هني بالسحبه وتغير الترتيب. نيجي الحين حق اتجاه الاسهم. طبعا انا الكرت هذا لما استعمله راح اطق فيه مثلا اتاك السيف، عندي السهم هني على اليسار، فهو الدايركشن ماله اللي راح يطق فيه يطقه هني كذي، وكذلك على اليسار يقدر يطق الكرت هذا. نيجي الحين حق كرت الشيلد اللي هو الحمايه. احنا قلنا ان هي اوتوماتيك اكشن، ما تنحسب من ضمن الاكشنات اللي بدورك، يعني انت لما تسوي اتاك اللاعب اللي ضدك اذا كان عنده الشيلد هو راح يحمي نفسه. في المثال هذا اذا هو اللاعب خلينا نقول انه طقني انا، الشيلد مالي راح يحمي الكرت اللي باتجاه السهم، فانا عندي هنا السهم على يساري راح يحمل لي الكرت هذا لما هو يطق الكرت هذا. بس الشيلد ما يحمي نفسه. وكذلك انت اذا عندك 2 شيلدز اثنينهم يقدرون يرفعون الديفنس مالك حق الكرت هذا. نيجي الحين حق كرت الهيل. انت كرت الهيل لما تستعمله راح تقدر تهيل نفسك، يعني راح تزيد الهيلث مال الكرت هو نفسه، وكذلك تقدر تستعمله باتجاه السهم حق الكرت اللي يمه. انا بالحاله هذه السهم مالي هناك ما راح استعمله حق الكرت هذا، بس لو كان السهم مالي يمين اقدر اهيل الكرت هذا كذلك. المهم قوه الهيل اقل شيء 1 حاله حال اي كرت باللعبه. وكذلك راح تشوف انت بالسترينث ميجر انا هني 5 يعني صار معاي 6، واذا انت كنت حاط اي كرت من كروت الفولور كارد وراه راح تزيد قوته كذلك 1 او حسب عدد الكروت اللي وراه. فانت الحين عشان توصل هيلث الليفل اللي وراه تغير السهم مالك لازم اقل شيء انت تكون عندك القوه نفس قوه النكست ليفل. يعني انا الحين على 7 وهني 10، اذا انا هيلته 9 ما راح تروح على الليفل اللي وراه، بس اذا انت هيلته 10 او 11 راح تيجي مني كذي انت زدت من الهيلث مال الكرت هذا. ناخذ مثال الحين حق الهامر اللي هو المطرقه. المطرقه دورها باللعبه ان هي تكون سبورت حق الكروت الثانيه. طبعا الكروت الثانيه لازم تكون يا السيف اللي هو الاتاك، او الديفنس اللي هو الشيلد، او النبته اللي هي الهيل. هذه الشغلات اللي الهامر تقدر تسوي لها سبورت، ما يصير تسوي سبورت حق نفسها، كذلك ما يصير تسوي سبورت حق الماسك. المهم شنو يعني سبورت؟ يعني انت لما تبي تلعب اكشن الهامر بدورك تقدر تشيلها من هني تحطها فوق السيف مثلا، ولما تستعمل السيف حق الاتاك هذا الكرت راح يزيد لك 1 زياده لانه هو سبورت. ونلاحظ ان السهم ماله موجود هني، فانت تقدر تستعمله سبورت حق الكرت هذا او حق الكرت هذا. اذا كان السهم ماله هناك ما تقدر تشيله وتحطه سبورت اكشن. وكذلك اذا انت شلت الكرت هذا وكان تحته في عندنا فولور كاردز انت كنت حاطهم بالدور اللي قبله، راح تشيلهم وياه تحطهم هني يزيدون قيمه 1 بالاتاك حق كل كرت موجود وراه. ولما ترده في نهايه الجوله راح تشيل كرت واحد من الكروت اللي وراه طلع برا بالديسكارد. لما تشيل كرت الهامر تحطه في اي مكان هذه اكشن، بس لما ترده لورا ما راح يكون اكشن. ولما تحطه كذلك على اكتف كارد تبي تستعمله راح تخليه ثابت. اللاعب اللي ضدك عقب ما يوصل دوره يقدر هو يطقك، يطق كرت الهامر. شلون هو يطق كرت الهامر؟ لازم يطق الخانه الفاضيه مالته وحسب الهيلث اللي موجوده هني. نيجي الحين حق كرت الماسك. ايش سالفته؟ انت كرت الماسك تقدر تستعمله بطريقتين. الطريقه الاولى في عندنا الافكت العاديه، تشوف السترينث ميجر مال الماسك اللي موجود عند الكرت مالك. في الحاله هذه انا حاليا السترينث ميجر مالي مال الماسك عند رقم 1، فانا استعمل الابيلتي رقم 1 مالت الماسك. وين نلقى الابيلتي رقم 1 مالت الماسك؟ لازم ترجعون حق مانوال اللعبه تشوفون الابيلتي الاولى اللي هي اسمها الميرور. الميرور تقول ان انت الاكشن اللي سويته تقدر تكرره، وهذا شيء انت ما تقدر تسويه بالحاله الطبيعيه. اذا كان انا السترينث ميجر مالي واقف هني معناته انا الحين الماسك ابيلتي مالتي رقم 2. رقم 2 هي الهيلر، وهذا الشيء راح يسوي هيلينج 1 ليفل حق
الكرت اللي صار عليه الاتاك. نيجي الحين حق السبيشال باور مالت الماسك. اذا انت قدرت تحط 5 كروت من الفولور كاردز ورا الماسك، واحنا قلنا ان كل كرت فولور ورا كرت الماسك ما ينشال، فانت الهدف انك توصلهم 5. لما انت توصلهم 5 راح تشغل السوبر سبيشال باور، مو الابيليتيز العاديه، لا الحين وصلنا السوبر. شنو يعني السوبر؟ يعني راح ترجع حق المانوال، وكذلك تشوف انت هني ليفل 1 شنو هي السوبر ابيليتي. راح تكون الستولكر. الستولكر تقول ان انت تقلد اخر حركه سواها اللاعب اللي ضدك اذا كانت اتاك او هيل وبنفس القوه، بس بشرط ان تستعمل نفس اتجاه السهم مال الكرت الماسك. وكذي راح تشوف اذا انت كنت على ليفل 2 ترجع حق المانوال تشوف شنو السوبر باور رقم 2. اللي يميز السوبر افكت مال الماسك لما تحط 5 كروت وراه انه هو راح تلعبه ببلاش، ما ينحسب من ضمن الاكشنين مالتك. هذه اللعبه، واحنا قلنا اللي يفوز باللعبه اللي راح ياخذ كرت الليدر كارت اللي هو القائد القلب هذا من اللاعب اللي ضده، يخليه عنده. يكون الكرت هذا عندك لمده 3 جولات انت راح تفوز. شلون انت ممكن تاخذ الكرت هذا؟ انت لازم تذبح الكرت اللي هني، توصل الهيلث ماله 0 عشان تاخذ هذا تخليه عندك. يعني لو انا ذبحت الكرت هذا حق اللاعب اللي ضدي راح اخذ الكرت هذا راح اخليه عندي هني ونلعب 3 جولات. اذا هو ما قدر يرد الكرت ماله او ياخذ الكرت مالي راح يخسر. في الحاله الثانيه اذا واحد من اللي قاعد يلعبون ما عنده سيف في الكروت اللي موجوده هني، ما عندك انت اكشن الاتاك، راح ينتهي الجيم وتكون انت الخسران. وكذي مو بكل بساطه تعرفنا على لعبه مونوجوتو باتل. اوكي، اللعبه شكلها بالبدايه شوي صعبه ومعقده، فيها تفكير، فيها حركات حلوه، بس انتم لما تثبتون الفيديو تشوفونه مره او يمكن مرتين او تشوفونه مره وتحطون الاوراق قدامكم راح تستوعبون اللعبه خطوه بخطوه. واللي يبي اللعبه يقدر يطلبها من اكونت لودونما، وما ادري الصراحه اذا هم عندهم لعبه جديده بالمستقبل راح ينزلونها على نفس الاوراق هذه. لا تنسون تعطونا لايك وتحطون رايكم في الكومنتات، ولا تنسون ان المسابقه راح نسوي سحب على الكومنتات. واللي ما اشترك في القناه ما عليكم امر يشترك على اليوتيوب وعلى الانستغرام، ونشوفكم في اللعبه الجايه. سايونارا.